Drop it. Salam alaikum. في الفيديو غنجاوب على l'examen de fin de formation la session juillet في المادة ديال système d'exploitation. l'examen مقسم على جوج ديال les épreuves théorie و pratique. كل épreuve على 20 alors في total 40 نقطة. بالنسبة للبراتيك غادي تجاوبوا في البيسي في البروغرام ديال لوغو دوت نت باش تراسيو هاد الاشكال. بالنسبة للتيوري غادي تجاوبوا في الوراق. كاين جوج ديال لي كيسيون كل سؤال على 10 النقاط. السؤال الاول مطلوب منك تجاوب فغي ولا فو على حسب هاد الجمله اولا هاد التعبير. الجمله الاولى لو سيستيم ديكسبلوطاسيون اي ان بيريفيريك دونطري سورتي. واش صحيح ولا خطا؟ قبل ما نجاوب غادي نشرح شنو هو بعدا لو سيستيم ديكسبلوطاسيون. باختصار هو نظام التشغيل بالعربيه. هو اول بروغرام كيتانستالا في البيسي. الدور ديالو هو كيلعب الدور ديال الوسيط ما بين المستعمل والاله، يعني ان بروغرام كيجو لانترميديير اونتر ليوتيليزاتور اي لا ماشين. الا خدينا مثلا تليفونات كاين لاي او اس، كاين الاندرويد، كاين ويندوز فون، كاين سامبيان الى اخره. هادو انظمه التشغيل ديال التليفونات. ديال البيسيات كاين الويندوز، كاين لاي او اس، كاين عفوا الماك او اس، فيدورا، كالي لينكس الى اخره. هادو انظمه التشغيل بصفه عامه. بالنسبه لي بيريفيريك دونطري سورتي ديجا شفنا الانواع ديال لي بيريفيريك بثلاثه. كاين لي بيريفيريك دونطري، كاين لي بيريفيريك دو سورتي، وكاينين لي بيريفيريك دونطري سورتي. Alors اشنا هي بيريفيريك دونطري سورتي؟ Ce sont des appareils qui permettent de lire et d'écrire les informations. بحال قلتي بيريفيريك دو ستوكاج، كنقولوا كذلك بيريفيريك دو ستوكاج. كنقصدوا بهم لي زونيتي دو ستوكاج بحال الديسك دور، بحال اليو اس بي، بحال سي دي روم، الكارت ميموار الى اخره، يعني شي حاجه كنستوكيو فيها. دونك هنايا الجواب خطا بيان سور. الجمله الثانيه ان فيشي ايت ايدونتيفي باغ سون نون اي سون برينون. عاوتاني شنو هو ان فيشي بعدا؟ بالعربيه هو ملف. وكيفاش كيتميز؟ كيفاش كنميزو ما بين الملفات؟ كيكون عنده واحد لو نون، ان فيشي كيكون عنده واحد لو نون ثم بوين ثم ليكستونسيون. هذاك ليكستونسيون هو اللي كيحدد لو تيب ديال الفيشي. وبالنسبه للملفات راه كاين انواع كثيره، مثلا ان فيشي وورد، ان فيشي اكسل. هذا نيت مثلا فاش خدام انا دابا راه كنقولوا ان فيشي وورد ليكستونسيون ديالو بوين دوكس، ليكسل بوين اكس ال اس اكس. بالنسبه للفيشي ايماج كيكون عنده ليكستونسيون بوين بعدا واحد السميه ثم بوين ثم بي ان جي او لا جي بي او جي او لا جي بي جي الى اخره. يعني كل فيشي كيكون عنده ليكستونسيون ديالو. بالنسبه للفيديو بوين ام بي 4 بوين موف. بالنسبه للاوديو بوين ام بي 3. هذا هو يعني المميزات ديال ان فيشي، يعني واحد لو نون ثم بوين ثم ليكستونسيون، ماشي بان نو او برينون. الوغ هنايا فو. الجمله الثالثه ويندوز est un ensemble de périphériques d'entrée sortie. هنا رجعنا ثاني للسؤال الاول، يعني نفس الحاجه شرحتها يعني في الجمله الاولى، حيت الويندوز اصلا هو واحد النوع من نظام التشغيل او لا ويندوز هو ان سيستيم اصلا ديكسبلوطاسيون. الجمله الثالثه هاردوير est un ensemble de programmes. هنا غادي نتذكروا واحد جوج ديال المفردات، كلمات انجليزيه. كاين الهاردوير وسوفتوير. الهاردوير نبدا بالسوفتوير كنقصدوا بها لا بارتي لوجيسيال. في لي زورديناتور مثلا كنقولوا باش نجمعوا كاع لي لوجيسيال اللي مانستالين مثلا في البي سي ولا كنقولوا سوفتوير. باختصار يعني لا بارتي لوجيسيال. هاردوير يعني لا بارتي ماتيريال في البي سي، بحال الديسك دور، بحال لا رام، شيبسيت، بروسيسور، البيوس، سيموس، اي حاجه ماتيريال ملموسه. قال لك هنا هاردوير ايت ان انسومبل دو بروغرام. هنا راه العكس نورمالمون. الوغ هنايا الجواب هو فو. قلنا هاردوير هي لا بارتي ماتيريال ماشي لوجيسيال. اخر حاجه لو سيستيم ديكسبلوطاسيون ايت ان انسومبل دو كومبوزون الكترونيك. هنا اصلا شرحنا ديجا شنو هو لو سيستيم ديكسبلوطاسيون، قلنا هو اصلا بروغرام ماشي انسومبل دي كومبوزون الكترونيك. يعني كاع هادشي هذا فو. هذا هو لا كيسيون نيميرو 1. لا كيسيون نيميرو 2 غادي تختاروا الجواب اولا الاجوبه الصحيحه. بالنسبه لأ اشنا هو ان فيشي؟ ان فيشي قبيله راه شرحته الا رديتو البال. غنختار هنا الجواب الصحيح اولا الاجوبه الصحيحه.
غنبدا من التحت. واش ان فيشي هو ان بروتوكول انترنت؟ لا بيان سور، يعني هذا نحيدوه. بروتوكول ديال الانترنت هو ال HTTP او ال HTTPS. اكستنسيون ديال الورد لا، حيت الاكستنسيون ديال الورد هو بوان دوكس، هو فقط واحد الميزه من المميزات ديال ان فيشي. ثم ان فيشي هو ان دوسي لا بيان سور. الدوسي هو مجلد كيكون فيه بالنسبه للدوسي كيكون في الداخل ديالو دي سو دوسي، يعني دوسي وسطمون دوسي، او لا دي فيشي. ولكن ما يمكنش يكون ان فيشي هو ان دوسي سور لو ديسك دور. يعني هذا اللي بقى هو ان سويت دوكتي انغيستري سور ان بيريفيريك دو ماس. هي هذيك لحقاش ان فيشي كيما عجبو يكون تيكون عنده واحد لاطاي بلوكتي بيان سور. Alors, un fichier هو une suite d'octets enregistrée sur une périphérique de masse. هذا هو الجواب الصحيح. بالنسبة للسؤال الموالي، comment arrêter convenablement un ordinateur fonctionnant sous Windows؟ بغيتي تطفي الاورديناتور بواحد الطريقة مزيانة ما تضرش البيسي. واش غادي تطفيه من البوطون ديال لونتي سونترال، او لا ديماري ثم اريتي بهذه الطريقة، او لا كتطفي ليكرون عاد لونتي سونترال. الوغ بالنسبه للطريقه الاولى ما مزياناش، تطفيه من لونتي سونترال، داك البوطون مديور باش تشعل البيسي ماشي باش تطفيه. الا بقيتي كطفيه من لونتي سونترال عنده تاثير من هنا لقدام، مع الوقت سيكون عنده تاثير على البيسي. هذه هي الطريقه اللي خصها دار. ديماري ثم اغيتي، هذه عرفتوها. بالنسبه للطريقه الثالثه كطفي ليكرون عاد لونتي سونترال. هنا الا طفيتي ليكرون ما بقى لك الا طفيه من لونتي سونترال، يعني بحال هذه بحال الطريقه الاولى. الو هذا هو الجواب الصحيح. السؤال الموالي، ان سيستيم ديكسبلوطاسيون ملتي يوتيليزاتور، شنو المعنى ديالو بعدا؟ هو نظام تشغيل متعدد للمستخدمين، يعني ممكن مجموعه من المستخدمين يوصلوا لنفس الحاسوب في وقت واحد، في واحد الوقت. الوغ بالنسبه نبدا من الاخر واحد، هذا خطا. علاش؟ لان قال لك من البدايه بليزيور بيريفيريك، وهنا ما كاين حتى علاقه ما بين لي بيريفيريك ولو سيستيم ديكسبلوطاسيون. كذلك بالنسبه لهذا خصنا نحيدوه، حيت قال لك هنا ان يوتيليزاتور، وهنا قلنا ملتي يوتيليزاتور يعني مجموعه من المستخدمين. الو بقاو هاد الجوج هما اللي صحاح. علاش؟ قال لك هنايا بليزيور يوتيليزاتور ممكن يوصلوا لبعضياتهم في نفس الحاسوب. فوالا هذا صحيح. كذلك بالنسبه لهذا ممكن مجموعه من المستخدمين من المستعملين يوصلوا للموارد ديال الحاسوب. الو جوج ديال الاجوبه الصحيحه. La question D. Par un lecteur de CD-ROM, on peut lire et écrire les informations. كذلك écrire les informations seulement أو لا lire seulement les informations. هنا lecteur CD-ROM ممكن نستوكيو فيه، يعني périphérique d'entrée sortie أو لا périphérique de stockage. وقلنا التعريف ديال périphérique de stockage هما ce sont des appareils qui permettent de lire et écrire les informations. Alors هذا هو الجواب الصحيح. علاش؟ لان الا عندي مثلا شي دوسي ولا شي حاجه في السي دي ممكن ندخليها نقراها وكذلك نموديفيها. الو هذا هو الجواب الصحيح. اخر سؤال، لي بيريفيريك دو سورتي كيفاش ممكن نكونيكتيوهم؟ سو كونيكتون سور سوا بور يو اس بي او لا بور باراليل او لا اليمونطاسيون. البور يو اس بي راه كتعرفوه كيكون في البيسي، كيكون في بزاف ديال لي ماشين اصلا. ممكن نكونيكتيو به بحال مثلا اليو اس بي كنكونيكتيوها في البيسي في البور يو اس بي. وهنا ذكرت لك انا لي بيريفيريك دو سورتي، يعني واش بالضروره لي بيريفيريك دو سورتي كنكونيكتيوهم في البور يو اس بي. الا خدينا على سبيل المثال غير اليو اس بي راه ماشي بيريفيريك دو سورتي، بيريفيريك دونطري سورتي. الوغ ماشي بالضروره هذا. كذلك بالنسبه للاليمونطاسيون ممكن نكونيكتيو بزاف ديال لي زاباري بلا اليمونطاسيون. اما بالنسبه للبور باراليل هو البور باش كنكونيكتيو هذا لامبريمونت، والامبريمونت هي بيريفيريك دو سورتي. الو هذا هو الجواب الصحيح. فوالا هذا بالنسبه للتيوري. بالنسبه للبراتيك فوالا كاين جوج ديال لي كيسيون، جوج ديال الاشكال غادي نرسموهم في لوغو دوت نت. الشكل الاول عباره عن مربع
اولا نقدروا نقولوا 4 ديال المربعات بحال هكا. غادي نمشيو للوغو. الا بغينا نرسمو مربع واحد شنو كنديرو؟ بطريقه مختصره من طبيعه الحال كنديرو ريبيت 4 فوا، افونسي نديرو مثلا في العرض، نديرو 100، افونسي 100، ثم تورني دروا كما درتي اصلا، سوا تورني دروا سوا تورني غوش ب90 درجه. فوالا هذا هو مربع واحد. حنا المطلوب منا هو 4 ديال المربعات ونرسموهم دقه واحده. الو انا غادي نعتبر هذا اللي رسمت انا دابا هو هذا، غنعتبروه هو هذا. الا بغيت ندير فونكسيون وحده وترسم لي هادشي كامل، خص ملي نرسم بحال هكا غادي تلاحظوا باللي كيرجع لبلاصتو، لا تورتي كترجع لبلاصتها، كترسم ها هي افونسي 100 تورني دروا 90، تعاودت 4 المرات حتى وصلت لهاد البلاصه هادي، حيت درت ريبيت 4 فوا. اذا شنو غنديرو؟ كما قلت لكم غادي نعتبر هذا اللي رسمت هو هذا اللي كاين في البلاصه هادي. الوغ الا رسم خصو يدور ثاني على اليسار ب90 درجه باش يعاود اكزيكوتا نفس الكود ديال ريبيت 4 فوا الى اخره. لاحظوا معايا الا درت تورني غوش 90 درجه ياك، وعاود تعيط على نفس الكود، ها هي تورني غوش 90 درجه. فوالا هذا هو الجواب. بغيت نجمعو في حاجه واحده، فيدي ليكرون، فيدي لو كونسول، نعاود من جديد. قلنا ريبيت 4 فوا، ريبيت 4 فوا، افونسي قلنا 100، ثم تورني دروا، تورني دروا 90 درجه. نعاود نعيط على هذا نيت، ولكن قبل منه غندير ريبيت 4 فوا، نفس الكود، ولكن قبل ما يكزيكوتي لي هاد ريبيت، حيت الا خليته بحال هكا غيرسم ليا مربع 4 المرات واحد فوق من الاخر، يعني في نفس البلاصه. ترسم دابا 4 ديال المربعات ولكن في بلاصه واحده. اذا شنو غندير قبل من هاد ريبيت الثانيه؟ خصني ندير كما قلت تورني غوش 90 درجه. فوالا هذا هو الجواب. ممكن نجمع هادشي كامل في بوكل بوغ. قلنا ايديتور، ثم غادي نكوبي هاد الكود، فيدي ليكرون، ثم فيدي لو كونسول بوغ، غادي نسميها كاري، ثم فان بوغ، ثم غادي نكولي هاد الكود باش نيكزيكوتي. كنديرو هادي ثم كنعيطو على عفوا كنديرو فقط فان، كنعيطو على كاري ثم اوكي. هذا هو الجواب ديال السؤال الاول. فيدي ليكرون، فيدي لو كونسول. السؤال الثاني هذا نيت راه مربع ولكن مايل، يعني لا تورتي كاينه هنايا. قبل ما يرسم ليا خصو يدور، هذه تقريبا غتكون 45 درجه، هاد البلاصه هادي غتكون 45 درجه. الوغ تورني غوش 45 درجه، ثم ندير نفس الكود ديال قبيله ديال المربع، ريبيت 4 فوا، ثم افونسي نديرو ثاني 100 في الطول والعرض، افونسي 100، ثم تورني دروا 90 درجه. فوالا بيت هادشي كامل نجمعوه في بلاصه واحده. نفس الحاجه غادي نستعمل لا بوكل بوغ، ايديتور، نسميه كاري 2 ثم فان ثم كولي. قلنا قبل خصو يدور تورني غوش 45.
نعيط على السميه ديال لا بوكل كاري دو اونتري فوالا. هذا هو الجواب، كنتمنى تكونوا فهمتوا. السلام عليكم.